السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي وحبايبي متابعين القناة. دايما يا جماعة بنشتكي ان عندنا دايما عجز في النتي. دايما اي مربى حمام، واتحدى اي حد سامعني دلوقتي بنسبة 90% مفيش غاوي حمام ومربى حمام الا دايما عنده عدد الذكورة ازيد، بيبقى عنده ذكر واتنين في المكان زياده. ودايما عندك مشاكل في النتي او دايما عندك عجز في النتي، لا اما انتايه هربت، لا اما انتايه ماتت، لا اما انتايه اتعورت، لا اما انتايه حصل لها اي مشكله، فدايما تلاقي عندك عجز في الذكوره. حتى ساعات في حمام بيطلع من الحصى الاتنين العيش ذكرين، يعني ساعات كتيره بدل ما يطلع ذكر وانتايه تلاقي حمام دايما نسبه الذكور اعلى من النتي في اي مكان. طبعا المشكله دي كنت انا بشتكي منها زمان لحد ما ربنا الهمني بفكره كده، فما شاء الله فرق معايا، وبقيت كمان دلوقتي انا بقى عندي زياده في النتي. يعني كنت الاول بشتكي ان عندي مشكله في النتي وعندي عجز في النتي، لا دلوقتي بقى لي فتره بعملها، بقى عندي بفضل الله وفره في النتي. هقول لكم الطريقه واللي انا شغال بيها، ويعني هنقلها لكم بحيث حضراتكم تنفذوها وتستفادوا من الطريقه دي. طبعا في البدايه يا جماعه ما تنسوناش في اللايك، والناس اللي ما اشتركتش في القناه يا ريت تشترك في القناه وتدعمنا كده باللايك. والقناه يا جماعه يعني حاسس ان هي الحركه بتاعتها بطيئه شويه، في اتمنى الناس كلها تساعدني. طبعا انا بنقل لكم خبرتي، فمش عايز منكم اي حاجه غير اللايك والكلمه الحلوه. طيب ندخل في موضوع الحلقه على طول. بص يا سعاده الباشا، انا واحد من الناس بربي حمام، فبيجي عليا اوقات ببيع الحمام، بيبقى عندي حمام زغاليل زيادات في ببيعها. حد طلب 5 تجواز، حد طلب 4 تجواز، حد طلب 10 تجواز، ايا ما كان الكميه اللي بتطلب مني، فانا بعمل حاجه حلوه قوي. فطبعا ربنا بيراضيني زي ما بتطلع معايا الدنيا 4 5 6 زي ما يعني فضل الله علينا يعني. فانا بعمل حاجه حلوه. اكيد طبعا اللي بيشتري مني الحمام بارد دوت يا جماعه بيبقى شاري الحمام بارد عشان خاطر يذبحه، ببقى انا عارف سواء عروسه او سواء حد عايز ياكله او الكلام ده كله. فبنسبه كبيره بنسبه يعني 90% اللي بيشتري مني حمام بلدي للاكل، تمام، بعكس الحمام الزاجل او الحمام اللحم الفرنسي بيشتريها سلاله، لا اما هيطير الزاجل زغاليل او هيربيه او هيشتري اللحم الفرنسي ك يعني يربيه وكاستثمار والكلام ده. طيب خلينا في البرد دلوقتي يا جماعه. فانا افترضنا عندي 6 عشوش طالعين في المكان جاهزين على عمر البيع، فانا بعمل حاجه حلوه. فبيجي حد عايز حمام، عندك كام جوز؟ والله عندي 5 جواز وانا عندي 6. طيب الجوز الزياده بعمل ايه؟ انا الجوز الزياده يا جماعه بخليه بنقض النتي او بفرز النتي، بخليها على جنب وابيع له الدكرين. هو كمشتري هو فارق معاه الحجم، هو كده كده مش هيربي، هو كده كده هياكلهم، فبالنسبه له حجم الذكوره بيبقى احسن من حجم النتي. معروفه النتي بتبقى طبعا اضعف واقل شويه في الحجم من الذكوره. فبديه للراجل اللي هيشتري او الشخص اللي هيشتري ال5 اسوس، فبديله منهم بدل ما اديله كل قص ذكر وانتايه بديله قص ذكرين. حلو الكلام. قصاد كده انا بسحب انتيتين واخليهم عندي. طيب انت بتخليهم عندك، انا بخليهم عندي زغاليل وبرميهم في المكان، فبيبداوا بالزغاليل دي تبقى شبيات في شهر 2 3 ابص عليهم خلاص بداوا الذكوره الزياده اللي موجوده عندي، او لو حصل مشاكل في المستقبل وحصل اي مشكله في النت بيبقى انا دايما عندي ستوك او دايما عندي البديل في المكان متوفر انتايه واتنين. انا كل فتره يا جماعه بعمل الحركه دي، كل لما يجي لي اوردر بيع بجندب انتايه او انتيتين على حسب الاوردر، حد عايز 5 تجواز، حد عايز 10 تجواز، حد عايز جوزين 3، كده كده ببقى عارف ان هو هياخدهم هيذبحهم، تمام. فانا بديله الذكوره عشان خاطر هو يفرح بالحجم الكبير، وكده كده طالما هياكلهم فمش فارقه معاه النتي من الذكوره، هو عايز ياكل زغلوله جرمه شويه حجمها كبير شويه فبديله ذكوره. وانا بخلي النتي الضعيفه ليا هي بتبقاش ضعيفه، بيبقى حجمها قليل بالمقارنه بالذكوره، بخليها عندي تبقى شبيات وبتبقى شهرين 3 مجرد ما بتطير وبتطلع وبتنزل خلاص بتبدا تبقى شابه، على ما بتتجوز الذكر وعلى ما بتاخد العين بلاقيها في خلال 4 شهور حصت، والايام بتجري بسرعه، والزغلوله دي في ظرف شهور قليله بقت انتايه كبيره، وتلاقيها عندك دايما هي الستوك بتاعتك. والحركه دي يا جماعه انا بعملها يعني باستمرار، وبعملها كل شهرين 3، كل ما احس ان عندي النتي عندي بقت قد الذكوره فانا بعمل الحركه دي. لازم دايما اخلي النتي عندي ازيد من الذكوره، ان شاء الله يا رب اخلي انتايه واحده زياده، اخلي انتايتين. ساعات كتيره جدا ناس اخواتي متابعين عايزين نتي، ناس كتيره جدا في الجيران، ناس كتير اعرفها
بتطلب مني نتي، فدايما علشان خاطر اقدر اوفي الطلبات، ودايما بيبقى الناس كلها عندها عجز في النت، فانا دايما بخلي الستوك ده في النت واحاول ابيع الذكوره. كان المشتري اللي جاي يشتري مني الزغاليل للذبيح اكيد بيفرح بالحجم الكبير، ومش فارق معاه هياكل ذكوره ولا ياكل نت، هو فارق معاه ان هو ياكل زغلوله او حمامه قدامه في الصينيه محشيه رز جميل حجمها كويس صدرها مليان، ده اللي فارق معاه، مش هيفرق معاه كانت نتايه ولا كانت ذكر. فدي يا جماعه الفكره ان انا شغال بيها، واتمنى حضراتكم تطبقوها، هتفرق معاكم جدا. الناس اللي بتربي في البيت مش هتشتري نت من بره، مش هتكلف نفسك، مش محدش هيشتغلك ويديك نتايه كانت فيها مشكله عنده، كانت هي اعطال، كانت بت مش حنينه، الله اعلم فيها ايه، او الله اعلم سليمه. بس انا برضو واحد من الناس، انا مش هضحي بنتايه كويسه لو انا مكان مش هضحي بنتايه كويسه الا اذا كانت زياده عندي، يعني اكيد عندي زيادات هبيع، طيب ما عنديش زيادات مش هبيعها، خليها انا اولى بيها الا اذا كانت فيها مشكله. طبعا عمري ما ابيع حاجه فيها مشكله، مش هرازي بيها غيري، تمام. وبفضل الله حمامنا الله اكبر عليه مناعته عاليه، حمام شغال، احنا اول باول يا جماعه بنفرز حاجتنا بنفسنا، ما بالله يحس ان في مشكله في اي حاجه لا على طول السلاله الضعيفه بتجنبها، والناقص منها بتتعدم، بتتباع، بتتذبح، بتروح لحال سبيلها. ودايما عندنا السلاله القويه، السلاله الكويسه، النصحه اللي حجمها كويس، علشان خاطر تطلع لي انتاج كويس بعد كده. وخدوا بالكم يا جماعه الجوز الحنين واولاده بيطلعوا زيه، بتبقى وراثه. دايما الاهالي الحنينه ودايما النتي الحنينه بيطلع عيالها حنينه زيها، ودايما الاهالي الناصحه ولادها تبقى ناصحه زيها. فدايما خلي عندك الحمام الحنين، الحمام الناصح. حتى لو انت هتربي بلدي، ربي بلدي ناصح. انا يا جماعه عندي بلدي بهجنه بزاجل، بهجله بمراسله، بكليزرات، بهجل البرد بكذا حاجه، بيبقى حمام بلدي بيطير كويس، مناعته عاليه، حمام جرم حجمه كبير، وفي نفس الوقت متهجن بدكوره زواجل، بتبقى الدكوره دي زيادات، مفيش اي مشكله عندي، بلاقي دكر زاجل ملوش انتايه، في انتايته بلدي موجوده، مفيش مشكله يجوزوا ويطلعوا سلاله، بتبقى الدكر زاجل والنتايه بلدي. بس الزاجل باب لوحده، عندي زواجل بيور موجوده عندي مفيش اي مشكله، بس ساعات بيبقى عندي دكر ملوش انتايه. طيب بدل ما اسيبه عندي يفضل ياكل على الفاضي لحد ما اوفر له انتايه، لا يا باشا خش خد اي انتايه بلدي، هات لك بطن ولا بطنين بلدي مفيش اي مشكله، انا استفيد بيهم وانت تشتغل وتدرب نفسك وتشتغل، وفي نفس الوقت لحد ما توفر له انتايه البديل، وفي ثانيه تفصلهم خالص وتجوزهم، ما بياخدش الموضوع 3 4 ايام، والذكر بيجوز النتايه الزاجل الجميله بتاعته، وبتبقى الدنيا جميله، وانت كمربي استفدت بالقص ولا بالقصين. اهو جابوا اكل للحمام، على الاقل جابوا اي حاجه بدل ما الحمام ياكل عندك على الفاضي. فيا جماعه العمليه اداره، طول ما انت عارف تدير مشروعك وعارف بتشغل دماغك ازاي. ودايما يا جماعه هو المشروع هو يعني تربيه الحمام يا جماعه مشروع، انا شايفها مشروع زيها زي مشروع. العيب مش في الحمام، ناس كلها تطلع تقول لك ده الحمام بيخسر، الحمام بنصرف عليه من جبن، ده الحمام ده الحمام ده الحمام، انت ازاي يا عم تقول الحمام بيكسب؟ انا عندي موقف الحمام بيكسب، الحمام جميل، والحمام هوايه جميله جدا وحاجه يعني مسليه، بس بترجع للمربي الشاطر الناصح اللي عارف يدير مشروعه، زيه زي المحل، زي السنترال، زي اي مشروع تجاري. انت فتحت سنترال وصاحبك فتح سنترال، ممكن ينجح عند صاحبك وما ينجحش معاك، مش معنى كده ان كل مشروع سنترال فاشل. انت فتحت مطعم، فتحت محل كشري، فتحت محل عصير، في محل بيشتغل وفي محل بيقفل بعد شهرين 3، ايه الفرق بين ده ودوت؟ هو عنصر الاداره. اكيد مش الفرق مش المشكله مش في المشروع، المشكله مش في محل الكشري ولا المشكله في محل العصير، المشكله في الاشخاص اللي بيديروا المشروع. واحد عارف بيشغل مشروعه ازاي، عارف يجيب خاماته منين، عارف بيسوق ازاي، عارف يطلع جوده عامله ازاي. هو نفس القصه يا جماعه في الحمام، عارف بتجيب اكلك منين، بتجيب خاماتك منين، عارف بتطلع انتاجك ازاي وبتسوق شغلك ازاي، عارف بتطلع جوده عامله ازاي وبتطلع زغاليل عامله ازاي. فهو ده المشروع يا جماعه، وهي دي الشغلانه. اتمنى الناس كلها تستفاد. الكلام ده يا جماعه بنقل خبرتي لكم، لعل وعسى حد يدعي لنا دعوه حلوه، يكفي الناس تستفاد ويكفي الناس تشجعنا بكلمه كويسه، ده اللي احنا عايزينه منكم في النهايه. واتمنى لكم الخير كله، ولو في اي اسئله معاكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.